مساء الخير عليكم مازال فلاون في الحلقة الجديدة تاع حصة اقتصاد بلادي. اليوم الضيف تاعنا سي مسيو خليفاتي حسن. مرحبا بك سي خليفاتي. مرحبا وسهلا وشكرا على الاستضافة. ميرسي دافوار اكسبتي C'est لانفيتاسيون. un honneur. الله يسلمك. مساء الخير نازم. مساء الخير غيلاس. اون مساء فورم. الخير مسيو خليفة. مساء الخير. وي. با طون ميو. دونك تفضل ديريكتومون بالسؤال الاول سي خليفاتي. دونك Alors, Monsieur Khalifaté, en tant que PDG aujourd'hui d'une assurance qui est quand même présente en Algérie en force avec une dynamique qui a changé les choses, je pense. Comment vous voyez le contexte algérien? C'est-à-dire شنو الرؤية تاعك par rapport شكرا على الاستضافة. أولا je vous félicite pour l'émission, pour les. J'ai regardé quelques vidéos et c'est très encourageant, c'est très dynamique, c'est très jeune, c'est très frais. Et Inch'Allah, longue vie à l'émission. Merci. Par rapport au contexte, aujourd'hui, si vous voulez parler du contexte global économique, bon, il ne peut pas être déconnecté du contexte politique. المناخ ثقيل سياسيا وثقيل يعني حتى اقتصاديا. يعني نرجع للاقتصاد اليوم ونحس انه هناك يعني هو تراكمات. يعني سيتي اون اكيوميلاسيون بدات قبل حتى 22 فيفري. لا تتذكروا قبل في يعني من بدايه 2014 كي بدات الازمه الاقتصاديه وما وجدناش الحلول. يعني حتى كانت حكومه سلال كانوا يوعدونا الحلول، يعني اصلاحات ما كانت الامور تتدهور من سنه لسنه. والسنه الاخيره يعني 2018 انا كنت شاركت في بعض الثلاثيات يعني كاقتصادي، وكنا يعني نقولوا انه يعني راح نروحوا في ازمه اقتصاديه اللي راح تولينا ازمه سياسيه وراح تخرجنا في ازمه اجتماعيه. في السنه اللي قبل يعني قبل 22 فبراير كانت بدا الضغط على المستوى الاقتصادي، كانت الضبابيه، الناس ما على بالهاش وين رانا رايحين. العهده الخامسه ما كانش العهده الخامسه، كانت يعني ظروف صعبه يعني من الناحيه الاقتصاديه. جاء الحراك يعني في 22 فبراير يعني ما يسمى الحراك ولا الثوره السلميه، تغيرت الامور. لكن الازمه الاقتصاديه تعمقت لانه الازمه يعني السياسيه طولت وما وجدنا وما كانش هناك حلول يعني. وهذا خلى انه اليوم رانا في انا اليوم نقول لك الاقتصاد الجزائري راح نعطيك صوره باش في رايي. الاقتصاد الجزائري تصوروا الطائره عندها عده محركات، المحركات هم يطفوا بالواحد. لا كونسوماسيون، الاستهلاك، النمو، التشغيل، يعني الفينانسمون، الاستثمار، يعني التمويل، الاستثمار. كي يبقاو يطفاو لك موتور ابري موتور كيس كي va se passer؟ يعني تبلاني ان سيغتان مون vous allez cracher. سي بور سا يعني احنا اليوم لازم يعني في رايي أنا نشوف. أنا كنت في دورية في الغرب، راح ندير دورية لي مع الزملاء مع مدراء يعني رؤساء المؤسسات المستثمرين. يعني le moral des chefs d'entreprise est au plus bas لأنه الأزمة الاقتصادية، المشاريع توقفة، التمويل توقف، التشغيل توقف، يعني حتى دفع الفاتورات في كثير من الأحيان متوقف. يعني الشركات البنوك خايفين، حبسوا التمويل لأنه حبسوا التمويل لأنه ما يا بلو دو كليما دو كونفيونس بين ما كاش لا كونفيونس، الثقة راهي ناقصة. أنا كنت كلمت تلاقيت مع وزير المالية في منذ أشهر وقلت له سيادة الوزير لازم تعاودوا انت يعني لازم دير ان ديسكور باش ترجع الثقه. كنت مشيت للجنه الماليه للمجلس الشعبي الوطني يعني منذ 15 يوم، تكلمت مع الاخوه اللي استقبلونا كثر خيرهم على مشكل واحد اخر من بعد نتكلموا عليه تاع يعني هذه لا تاكس كربون ولا يعني ضريبه التروث سو الفيكل. وقلت لهم بانه عندهم مسؤوليه انه يكون هناك خطاب يعني تطميني للبنوك. نقول ما هو التطميني؟ إذا كانت هناك تجاوزات في الماضي في منح القروض في دراسة الملفات هذا شيء،
هذا العدالة تكلف به يعني ما يسمى يعني المصالح الأمنية، يعني راح تعمل في عملها كما يجب. كي يكون فيه فساد فيه نعم فساد. فساد. لكن اليوم أنت البنك يعني حتى لقروض صغيرة لمؤسسات صغيرة اللي كانت عندها قروض ما يسمى الاكسبلوطاسيون يعني اليومي، يعني تغلق عليهم، لأنه يقول لك أنا يا أخي ما نزيدش نمد القرض، لأنه نمد القرض عندي مشاكل. نظن أنه اليوم لازم يكون هناك خطاب تطميني للبنوك للإدارات، قال أعمل عملك في إطار يعني القانون، ملفات يعني معدولة، ومشي وخلي الامور تمشي، لانه راح يخلق لنا أزمة اجتماعية بعد شهر بعد شهرين، حتى ولو يعني بعد الانتخابات إذا ما كانش إعادة الثقة وإعادة بعث الأمل وإعادة بعث يعني الماكينة الاقتصادية، ممكن أنه راح تكون هناك انكسار وراح يكون هناك أزمة اللي راح تكون أصعب من الأزمة الحالية. سي خليفاتي، انت اللي تكلمت قلت انه الاقتصاد الجزائري اليوم مثلتو كطائره واللي رياكتور تاعو يقدروا يطيحوا اون بان. يطيحوا. ما حبيتش نطلع المورال، راهم يطيحوا اون بان. حب يقول نقدروا نلقاو رجال في الاقتصاد اللي بالك برياكتور ولا زوج يسلكونا ونوغا با ان كراش ويهبطونا في بر الامان. لا، هي كاين في الجزائر فيها 42 مليون، فيها الملايين من الاطارات ومن يعني النخب ومن الكفاءات. المشكل ليست في النخب، المشكل هو المناخ السياسي العام والظروف العامة. لأنه لو قلت لك لو تكون هناك يعني إعادة الثقة في البنوك فيها إطارات، في الشركات فيها إطارات، في الإدارات فيها إطارات، لكن لازم نضع مناخ يعني مناسب. لأنه اليوم احنا نقولوا ماشي احنا ما في با اتيرير، احنا في كونتينيو ا بلاني، باسكو سي اون ايكونومي اللي لازم تبقى تمشي، لازم تبقى تخلق. اليوم احنا عندنا معلومات انه كثير من الشركات سرحت العمال، سرحت حتى يعني ارقام مخيفه، لانه انت لما تكون ما نقولش انا من الشركات الكبرى، لكن تكون مؤسسه صغيره 20 مليون دينار تاع قرض مهمه لها، يعني لانه راح تعطيها يعني القابليه للحياه. انت هذاك ال 20 مليون تنحيها له، تقول له ما نعطيكش قرض لانه دخلنا الجميع في نفس مانيش نقول اللي دا 200 مليار دينار ودا 400 مليار دينار، 10 ملايين نحكوا على لي تي بي لي بيتيت موين اونتربريز، هذوك هما اللي يديروا الاقتصاد. وهذوك هما اليوم مثلا ناخذ قطاع التأمينات، نشوف انه انا نشوفوا في قطاع التأمينات انه ما يسمى عدم دفع الاتاوات، لي كريونس سي طون تران دوغمونتي. لانه اللي كان عنده شركه صغيره يخلص هذيك 200,000 ولا 300,000 دينار تاع التأمينات من الكريدي تاعو، راه يدور ما كانش، يقول ما عندوش، ولا ما خلصولوش فاتورات. كاين اداره ما خلصتلوش فاتورات باسكو هذاك اللي سيني ما حبش يسيني، يخاف يقول لك ما نسينيش. لهذا نظن قضيه النخب والكفاءات موجوده في الجزائر في القطاع العام ولا في القطاع الخاص. المهم انه يكون المناخ المناسب باش الناس تسترجع الثقه وتسترجع انها تعمل في اطار القانون وما تخافش، وتعود الثقه بين البنوك والمؤسسات والاداره. نعم. والبنوك يعني قطاع عام ولا قطاع خاص. هو القطاع العام يعني هو اللي عنده 90% من الاقتصاد الوطني. هذوك القطاع العام يعني ولا قطاع يعني يرجعوا لهم الثقه، وقال يا اخي انا تمول الاقتصاد، تعمل واطلب الوثائق الرسميه وما تكثرليش البيروقراطيه. يعني انا كنت تكلمت مع بعض المترشحين يعني باش دردشه، حبوا يعرفوا رايي في الاقتصاد. قال لي ما هي اولويات يعني مترشحين تاع الرئاسيات؟ نعم مترشحين حتى اللي ما جازوش. كاين بعض الاصدقاء كانوا حاولوا ما جازوش، لكن كان عندنا لقاءات ويعني نقاش تبادل. قلت لهم أنا في رأيي كاين 3 أشياء في الجانب الاقتصادي. الجانب الاقتصادي كاين 3 أشياء. كاين يعني خلق ما يسمى لو سيرفو بكري، كان سيتي لو مينستير دو لا بلانيفيكاسيون، لو بلان بكري. احنا جزنا لو بلان خلاص، ما نظنوش نقدروا، لكن قلت لهم كاين نقدروا نديروا 3 انستيتيوشن اللي راهم يكزيستيو في الدولة الجزائرية: لو كناس، l'INESC, l'Institut des études stratégiques globales, et l'ISGP.
l'Institut de sciences gestion et planification. نقدروا نعملوا ان ميكس وتولوا هذوك هما ينظروا الاقتصاد لكن ماشي لي تيوريسيان يعني اللي عند اللي ما يعرفوش التيران نخلقوا دي كوميسيون يحضروا فيها رجال الاعمال يعني مثلا في الاقتصاد يحضروا فيها الاداره وتحضر فيها فوالا وقال نديروا ان بلان داكسيون على شهر على 3 شهور حتى ل5 سنين او حتى ل10 سنين و30 سنه هذه من جهه. ثانيا ام الاصلاحات في الاقتصاد ما هي؟ الإصلاحات في الاقتصاد هي يعني ما يسمى لي زادمينستراسيون ايكونوميك يعني أو ما يسمى لو سيكتور فينانسيي بانكير اللي فيه البنوك البورصة التأمينات لي فون دانفستيسمون فيه لا فيسكاليتي فيه الجمارك فيه لي دومين سادير ما يسمى الدومين بالعربية وين العقار دار العقار دار تراب اللي يسيروا العقار يعني كل هذه مترابطه مع بعضها وكذلك كما قلت لواحد فيهم قلت له لازم تعملوا ان شوك دو سامبليفيكاسيون اي دو ديبيروقراطيزاسيون سيتادير لازم البيروقراطيه نبسطوها لكن ما نبسطهاش بقرارات سياسيه نبسطها ان ديسكور برك نعم لازم نديروا دي كوميسيون كما قلت لك في لي جي بي ولا في الكناس يعمل نحكموا قطاع بقطاع اسكي سي خليفتي اسكي فو با revenir à une économie dirigée non on laisse libéralisme non مش حنا تالمون ليبراليزي واللي لقينا 20 بنادم يدير ليزين تاع الغازوز ولا تاع جو où il y a des secteurs où ما تحتاج لا c'est la planification c'est pas le dirigisme la planification oui mais pas le dirigisme باش الدولة تولي هي تنفيسي نعطيك ان اكزامبل مؤخرا كنت نتناقش مع واحد الاخ مختص في الاسمنت وكنا نقراو في ان دوكيمون هل تعرف ان الجزائر استثمرت حوالي بين 45 و 50 مليون طن سنويا la capacité de production pour un marché qui ne peut consommer que 22 à 24 millions. Donc on a doublé la capacité. Il faut exporter. الولايات المتحدة الأمريكية 88 مليون طن la capacité. الصين 250 مليون طن. Avec tous les 30 خطرة الشعب تاعنا ولا 40 خطرة يعني Donc finalement pourquoi 5 fois plus parce que كانت يعني des choix économiques non des choix économiques on a investi 5,5 milliards de dollars في مصانع الإسمنت on aurait pu mettre 1 milliard de dollars et développer Timimon et Janet sur le plan touristique. Ça nous aurait ramené 200-300 000 touristes chaque année. Alors que الاسمنت دوك ما نقدروش نكسبورتي ماشي ما نقدروا نكسبورتي لكن احنا موجودين في الحوض الابيض المتوسط انا مانيش مختص لكن كي نتكلم مع المختصين يقول لك البحر الابيض المتوسط عندك تركيا عندك مصر عندك اسبانيا فرنسا ايطاليا لا غريس يعني اليونان اكبر مصنعين تبعثوا الافريقيا الاسمنت البروبليم تاعو الى البروبليم تاعو ان سيمي رومورك يرفد لك 400 sacs. Sachant qu'à l'époque on importait le ciment. Oui, mais on aurait pu ne pas installer toutes ces capacités parce que c'est de surinvestissement. Le jus de fruits, on a 10 fois la capacité de la consommation nationale. En transformation, pas en production périmètre. Non, en transformation. On a 10 fois, on a d'après mes amis les producteurs, on a pour 45 milliards de litres et on consomme 4,5 milliards. هذه كاع جايه من غياب التخطيط mais c'est pas le dirigisme. Le dirigisme la Corée du Nord non, on n'en veut pas. أنا شخصيا on n'en veut pas. On veut une économie libre basée sur les initiatives. L'État doit revenir à la régulation, au rôle de régulation et de contrôle. Et il y aura des instituts qui réfléchissent. Le CNES, par exemple, si le CNES jouait son rôle, on ne l'aurait pas bridé.
كان يقول يا ناس السيمان ما ديروش تعطي نوت ليتا، قال ليتا ما ديرش 50 مليون دو طن باسكو تو نو با لا كونسومي. مي يخموا فيها الخبراء مع الناس الميدان. بصح كي انت ديرها شغل اللي يجي يروح يرفد من بنكا ولا مام يديرها بدراهمو. باسكو البروبليم انت درك كي تدير استثمارات كيما هذه تفوق الحاجيات كيما صارت مع لي مينوتري، كيما صارت مع بزاف الحوايج. واش تصير بعد هذوك يسرون سو كاباسيتي alors que tu as besoin d'autres investissements ailleurs. انا اديت لك ليكزومبل تاع التوريزم في اضراء في تيميمون ولا في جنات 1 مليار دولار ولا 1 مليار دولار sur le littoral. tu aurais économisé peut-être 200 000 300 000 اجيال ما يروحوش ailleurs ولا تجيب 200 000 300 000 يعني ça fait partie de la diversification. De la diversification et d'occupation des territoires et d'optimisation. Mais le dirigisme tel que l'on connaît, moi personnellement, je suis pas pour le libéralisme sauvage. Je suis pour une économie sociale de marché. Ça existe dans les pays du Nord, ça existe où l'État peut jouer un rôle, où il y a un équilibre entre la liberté du marché et aussi un équilibre entre la protection sociale de l'État des ça couches. protège tout le monde. Ça évite d'avoir des lobbies, ça évite d'avoir une baisse de la consommation. Bien sûr, il faut que المشكل نتاعنا اليوم c'est que nous avons dans beaucoup de secteurs, notamment le secteur de l'assurance, après si vous voulez, où l'État est notre concurrent direct. L'État n'a rien à voir dans les assurances. L'État doit être le régulateur du marché. Le régulateur et le contrôleur et laisser les acteurs se débrouiller et veiller à ce que le droit des consommateurs ou de l'assuré soit protégé et que les droits de l'État en termes de taxes et de revenus soient protégés. Mais il ne peut pas être jugé parti. Donc aujourd'hui, il y a la liberté d'initiative. يعني نرجعوا الناس نعطوهم الحرية المبادرة ويستثمروا. حتى أنا كمستثمر ولا كفاعل في المجال الاقتصادي أنا ضد قلتها أن يعني الإدارة المحلية هي اللي تسير الاستثمار، لأن الإدارة المحلية ما عندهاش النظرة. مثلا أنا نعطيك مثل، كنت تكلمت مع بعض المسيرين في القطاع السياحي في بلدان أخرى اللي عندها النجاحة، خلقوا ديزاجونس يعني وكالات لكن نصها بريفي. يعني مثلا يقول لك وكالة الوطنية لتطوير السياحة البحرية. ليتا الويساد لهذيك الوكالة الويس كونسيد لو ليتورال. انت كي يكون عندك مشروع، انا عندي مشروع اوتيل ولا طالاسوثيرابي ولا السياحة الحموية ولا السياحة الغابية ولا السياحة الصحراوية ولا السياحة الغابية، كل وكالة مختصة. أنا كي نجي نقول أنا عندي مشروع، أنا لو كان اليوم نديه للوالي نجيب له ماكات شابة 3D واش يصرى الوالي يشوفها تعجبه يعطيني كونسيسيون. مي لو كان تكون عندي وكالة مباشرة وطنية نجي نلقى الارشيتكت ونلقى الفينونسي يتكلم معايا بالارقام، وري لي راك قادر، يسمى سي لي جون دو دومين ويعطي يسهل لي الامور. بصح باش يسهل لي الامور يعرف باللي المشروع راح ينجز. لكن الوالي مثلا حتى بحسن نيه يعجبوا لا ماكات، يعطي لك البروجي، يعطيك لا ديسيجن، بعد الوالي يتحول ما كاش اللي يتبع. من بعد تسيب روحك باللي مديت مشاريع ما انجزتش، لانه اللي كان قدامك ماشي مستثمر حقيقي. لهذا نقولوا انه نرجع الى وكالات حقيقيه تطور مناطق سياحيه، مناطق صناعيه، والدوله تخرج من ويكونوا هذوك الوكالات عندها لي ريسورس هيومان، يعني الموارد البشريه والموارد الماليه، وتكون هي قادره انه تتكلم مع المستثمر وتعرف ان لا هو مستثمر حقيقي ولا عنده الامكانيات. ماشي يروح يدي ورقه يدي ديسيزيون تاع الوالي ويخبيها في جيبه والمشروع ما يندارش، ولا يروح يدي بها كريدي. لهذا لازم نخرجوا من هذيك التسيير البيروقراطي للاستثمار، نولوا بالتسيير حقيقي. يعني المستثمر الحقيقي
يكون عنده كل التسهيلات ويحقق المشروع، التمويلات والمرافقه، ويحقق المشروع تاعو، ويخلق والمستثمر اللي يعني لاماتور ولا يعني اللي ماشي مستثمر حقيقي، ما يقدرش يكون عنده اون شانس باش يبلوكي المستثمر الحقيقي، يعني يدير على الاقل المستثمر الحقيقي. سي خليفاتي، نخرجوا من هذا النطاق هذا نجيك لجهه واحده اخرى. ودنا راهو الاف سي يو اللي ماناش نسمعوا عليه كامل، اللي هو المنتدى تاع رجال الاعمال، ونعرفوا بلي السي خليفاتي كان رجل ثاني في ما خلاوش يولي الرجل الاول في المنتدى. والله احنا كنا حاولنا ان ننقذ هذاك المنتدى لانه كان عنده تاريخ. احنا كنا من الاوائل اللي التحقوا به في بدايه الالفينيه، وبذلنا جهد، لكن الظروف انه كان كل مره يكون لانه كان هو اداه من ادوات السلطه يعني كان اداه سياسيه. Voilà, vous pensez pas qu'il a été trop politisé? Il a été politisé, il a été utilisé comme un outil politique ولا un appareil politique، حتى يعني دخل في واحد المتاهات ونعرفوا من بعد حاولنا احنا ننقذوه، لكن التشكيله اللي الداخل اللي كان خلاها يعني الرئيس السابق قبل يعني بعد استقالته ما خلاتش، يعني اللعب كان مغلوق. يعني حاولنا انه ومن بعد يعني وصلنا لواحد المرحله وين وجدنا انه يعني ما كانش ممكن، وقعت فيها يعني تزوير انتخابات، وقعت فيها واحد الامور يعني نفس الممارسات القديمه. لهذا اليوم انا في رايي من بعد لهذا احنا استقلنا، ويعني انا نظن انه الغالبيه العظمى اللي كانوا اعضاء مولاش يوجدوا نفسهم، ويعني اما استقالوا اما راحوا، اما من انهم ما يدفعوش يعني الاتاوات ولا الاشتراكات. لكن احنا اليوم الاسيو انا اليوم ما عنديش حتى اتصال به، لانه نظن ان احنا ننظروا في المستقبل. احنا كثير من الاخوه راهم متكتلين، لكن كنا راح ننطلقوا في مشروع جديد في بعد الصيف، لكن للظروف السياسيه للبلد ومنا يعني قلنا انه نخلي الوقت لتتضح الصوره بعد 12 ديسمبر. لكن مهما كانت يعني الظروف بعد 12 ديسمبر نظن انه راح تكون هناك يعني تكتل جديد ليتكلم باسم رجال الاعمال، لانه اليوم صوت رجال الاعمال ماهوش مسموع، وهم اللي يخلقوا الثروه، هم اللي يخلقوا المناصب الشغل، هم اللي يخلقوا يعني الديناميكيه الاقتصاديه. احنا نقولوا انه رجال الاعمال كان فيهم وعليهم، ما نقولوش انه كانوا ناس خرجوا من الاطار، يعني كانت ظروف. لكن اليوم انا نقول انه رجال الاعمال الغالبيه الساحقه وهم بناوا شركات صغيره وكبرت، ويعني استثمروا وخلقوا مناصب شغل، وكان هناك يعني حتى في البنوك حتى في الادارات كان هناك كثير من الاطارات اللي تمشي تعمل بصدق، وكاين اللي كان عندها ضغوطات وعملت اشياء بالنسبه. لكن هذا نظن انه اليوم كاين عداله راهي تخدم في بعض الامور، كاين مصالح راهي تخدم، لكن الاغلبيه الساحقه يعني ما نساوش الناس غالطين انه رجال الاعمال يعني القطاع الخاص الجزائري اكبر مشغل في البلد قبل حتى الوظيفه العمومي. 80% من يعني لا فالور اجوتي، يعني القيمه المضافه المخلوقه في البلد من غير الهيدروكاربور هي من القطاع الخاص. لانه كل هذه الامور تخلينا انه القطاع الخاص يعني حتى هو يساهم في التماسك الاجتماعي. حقيقة كاين القطاع الغير لا فورمال، كاين القطاع اللي ما يديكلاريش العمال تاعو، كاينين لكن هادو لانه نقول انا اليوم واش ننتظر من رئيس الجمهورية المقبل،
انه ما نديروش حلول ظرفيه، نديروا حلول يعني ما يسمى اصلاحات ستركتورال، يعني عميقه، اللي تخلي مثلا اليوم نقول لك انا لو ديفيسيت تاع لا كاس دو روتريت ما نقدروش نحلوها بعصا سليماني او بعصا سحريه انه ولا بخاتم سليمان. نقدروا نحلوها اذا اعدنا النظر في تركيبه الاقتصاد الوطني ويعني ربما على 4 سنين 5 سنين ربما. لا ممكن في اقل، لكن لازم ناخذ بعض القرارات، خاصه مثلا حتى في الضريبه. انت نقول انا اليوم لي شيف دونتربريز ماشي كامل يحوسوا يدوا ديزيكزونوراسيون فيسكال. شيف دونتربريز لو كان تعطي له ظروف كلار ويقدر يعمل، يقدر ما يستحقش لا ليكزونوراسيون فيسكال، يسحق لي يكون عنده فيزيبيليتي. نعم. لهذا نقول لك انه اليوم جمعيه باسم رجال الاعمال راهي تتحضر، وان شاء الله بعد الانتخابات كي تفوت الانتخابات الى فاتت ان شاء الله بخير، وان شاء الله يكون عندنا الجزائر فيها ظروف جديده، ان شاء الله نكون هناك يعني جديد في سنه 2020 ان شاء الله. ان شاء الله استاذ، ويعطيك الصحه. نتلاقاو في المرحله الثانيه تاع الحصه. شكرا. مرحبا بكم في قناة صوت، معكم نازم. حبينا نديرو قناة صوت باسكو كرهنا واش كاين في الكونتوني اللي راهو يجوز. حبينا عفسه تبدل، حبينا تكون دي زيميسيون اللي يوالمو كاع الجزائريين. قناة صوت هي قناة اللي راح تبث برامج في كل المجالات ان شاء الله، بفضلكم وبفضل تو لي زانترفونون اللي راهين يجوا معانا. راهين نتوشيو بليزيور سوجي، راهين نتوشيو السوجي تاع الصحة، تاع الاقتصاد، راهين نتوشيو السوجي تاع العائلة، راهين نتوشيو السوجي تاع المجتمع، بما فيه السياسة، بما فيه أمور اللي تتعلق بحياته اليومية. هذه قناة صوت هي قناة اللي راح تكون إن شاء الله على اليوتيوب، على الفيسبوك وعلى الانستغرام. حبينا نمدو لانفورماسيون كيما تجي ولانفورماسيون كيما لازم تكون. حبينا نبرهنو باللي الشباب هذا اليوم يبني في بلادو وما يكسرش، وبالسلميه اللي برهانها من 22 فيفري ورواح يبين باللي قادرين. في صوت رايحين نرحبوا بكم كاع، مرحبا بكم باش نتحاوروا، مرحبا بكم باش الناس تشوفكم. abonnez-vous sur les différents réseaux sociaux parce que بلا بكم ما نكونوا والو. à bientôt. استاذ خليفاتي، كي نتكلموا على الدومين تاعكم لي زاسيرونس كذا، نتكلموا على اليونس اسيرونس، دونك اعطينا الشرح ولا كيفاش التجربه والخبره اللي عندكم، لي ديبي اكطوالمون اي لي بيرسبكتيف تاع اليونس اسيرونس في المستقبل ان شاء الله. والله شكرا. اليونس هي قصه، يعني قصه مشوقه وقصه مليحه، لانه انا كنت بديت هذا يعني لافونتور ولا المغامره في وقت 2005. ما كانش عندي علاقه كاع يعني بالتامينات، وجات ظروف. كان واحد سالني قال لي علاش ما ديرش كومباني داسيورونس في 2004، وكنا يعني في وقت الخليفه والمشاكل تاع الخليفه، وكنا يعني كان ظروف صعبه للقطاع الخاص. لكن كان عندنا يعني الشجاعة، وكما قال واحد دخلنا في الميدان. مرينا من عدة مراحل، كان هناك ظروف لأنه كان القوانين تتغير كثير. مثلا نعطيك مثال، احنا on a eu l'agrément le 31 juillet 2005، كان على واحد في قانون المالية، في قانون التأمينات le 20 février 2006، c'est-à-dire 6 mois après، ويحيى غير القانون، قال لك لازم تليبيري الكابيتال اون توتاليتي في موان دون اني. يا اخي انا درت على قانون، قال لك بدل القانون. يعني سيتي ان بلوكاج ديريكت. يعني مشينا ريغلينا هذا المشكل، كملناه. قال لك ميتيبلي الكابيتال بار 7، ذلك عاود دار قانون وعطانا عام. كي وصلنا لهذيك المرحله الثانيه كان عندنا دو شوا، كان عندنا 3 شوا. اسكو نغلقوا، قال يا ودي خلاص ماكمش حابين السلام عليكم،
اسكو والله يعني باش نستعرض باش الظروف لانه يقول لك انت من 500 مليون تجوز 3 مليار 2 مليار pour les assurances de personnes de dommages 1 مليار pour les assurances de personnes. قلنا لهم يا اخي مي قال لك عام 11 شهر. Alors que le problème, sur quelle base انت تقول لي لا سولفابيليتي وتحكي حاجه ما تفهمهاش. علاش المغرب ولا تونس avec les mêmes capitaux كحنايا يديروا 4 fois plus de chiffre d'affaires et 2 fois plus de chiffre d'affaires parce que c'est libre, c'est mieux organisé. Ce n'est pas le capital. Le capital, il est utilisé à des fins politiques pour gêner les secteurs privés. C'était aussi simple que ça. Ils voulaient tuer le privé. Malheureusement, ils n'ont pas pu. Le problème, c'est que ce Premier ministre a tué le secteur public à une période. Oui. Ensuite, il n'a pas laissé se développer le secteur privé. Oui. C'est-à-dire... Enfin, il y a eu beaucoup de décisions économiques incompréhensibles. Il y a eu beaucoup de décisions économiques incompréhensibles en 2009. Donc, on a été obligé. لحقنا لواحد المرحلة قال بون ما كانش on a essayé قلنا نديروا حاجة اللي ما داروهاش الناس. قلنا نروحوا لابورس. أنا رحت شفت جماعة رئيس البورصة هذاك الوقت وشفت مسؤولين تاع وزارة المالية. قالوا لي امبوسيبل. الاولى كي شا لا بريمير رياكسيون قال لك مهبول انت تروح لابورس ومنا ولو كان يصير نيشاك. قلت لهم بعد يعني طورت الامور قنعتهم باللي قادرين نروحوا لابورس و سيتي بون pour la place algérienne pour l'image de l'Algérie pour والحمد لله يعني انا كان واحد الوزير قال لي واش تسحق نعاونك كثر خير وزير الماليه. قلت له معالي الوزير قدام الاطارات بين شنو؟ لا كان كاسي كريم جودي. قلت له معالي الوزير انا عندي شرط واحد كل البنوك العموميه ما يحرقونيش. انا نعرف نبيع نعرف نتكلم مع الشعب الجزائري والحمد لله يعني لعبوا يزون جوي الجو ومشات الامور ونجحنا. بريمير كومباني algérienne privée dans l'histoire qui rentre en bourse en Algérie parce que حنا كانوا قالوا لنا وعدونا المسؤولين قال لك يا ودي si vous serez le premier mais il y aura d'autres qui vont venir on va créer la bourse algérienne pour dynamiser le marché algérien. Malheureusement ça n'a pas été le cas parce que ce qui s'est passé après c'était pas الوعود اللي عطاوها لنا نهار اللي مشينا لا مشينا الحمد لله مشينا للشعب الجزائري مشينا كل قطر مشينا درنا قريب 5000 كيلومتر في 20 يوم. كي تشوف كي تقول on a réussi le défi هذا en quoi vous le voyez la réussite كيفاش تشوفها par rapport à vos agences ou le déploiement تاع les agences تاعكم à travers les 48 ولايات. regarde شوف باسكو نقول لك لا ريوسيت كيفاش ندارت باسكو لا ريوسيت حنا دابور انت تقنع 6000 جزائري يشري دي زاكسيون عندك. C'était l'opération de levée. Voilà la levée de fonds 6000 جزائري في 48 ولايه في كل البنوك يشريوا دي زاكسيون ميم 10 زاكسيون باسكو امنوا باللي كاينين باسكو ما تنساش باللي لي زالجيريان كانوا مضرورين من الخليفه. كان ما عندهاش بزاف الخليفه مثلا كانت une opération privée juste avant nous une année Arcofina pour lever 8 milliards ما مشاتش لانه ما كاش ثقه. دونك سيتي ان ريسك. دونك حنا عاودنا رجعنا ان فورم دو ثقه باسكو مشينا باسكو حنا باسكو يا يو دي اوبيراسيون وين لي بانك ils ont intervenu pour boucler l'opération. حنا لي بانك ils n'ont pas intervenu سي الشعب اللي شرا. الشعب في تمر راست في ورقله بارتو يزون اشتي باسكو سي بور سا قلت لك نجحنا انه بعنا ليماج دي نوتربيس بريفي الجي سوناتراك بو لو فير باسكو سي بوبليك سونالغاز بوتيت مي ان بريفي الجيريا واللي ما كانش معروف واللي يمشي رحنا مشينا حومه بحومه وهضرنا مع الناس وقنعناهم والناس امنوا فينا. لكن البروبليم اللي صرا من بعد سي كو لا بورس ما مشاتش لي ميكانيزم دو لا بورس ما مشاتش كي انديبوندون دو نوت فولونتي. حنا ماشي الثقه تاع الشعب مع اليونس rien à voir. نعطيك انا ان اكزومبل très simple. Dans tous les pays du monde, une compagnie cotée en bourse, elle annonce des dividendes. L'action augmente. Chaque année, on annonce des dividendes. On les distribue, يحبط لانه لي ميكانيزم ما يمشوش. ماشي البروبليم تاع الشعب لانه انت تروح للحراش اون بنك بيبليك تروح تقول له عندي حبيت نشري لي زاكسيون يقول لك ما عندناش ما نعرفوش. الوغ كو سي لوي هذا هو المارشي تاعنا شكون المارشي تاعنا سي لي غيشي بانكير. Est-ce qu'il faudrait pas peut-être pour dynamiser la bourse mettre une digitalisation de cette bourse, c'est-à-dire qu'on le voit sur certaines applications. On peut acheter par exemple
une action d'alliance au travers d'une application. Oui, c'est faisable, c'est en cours, mais ça ne peut pas se faire avec 5 titres. Il faut qu'il y ait 40, 50 titres et que les gens يدخلوا في هذيك لا ديناميك. يولي un marché d'achat, Voilà, vente, donc حنا مازال ما لحقناش ليها. لأنه هذا لازم يدخلوا plus d'entreprises privées et publiques باش تولي لا levée de fonds par exemple دركاتيك الجزائر تقدر تكون منا وجاي في ال 49 51 تجي une grande entreprise internationale تحب تدخل الجزائر يقول لك انا ما نحبش شريك معايا. نقولوا داكور نو سي دير une levée de fonds في لا بورس قال فوالا يجي جو سي با يجي بوينغ باش ما نديروش بوينغ يحب يدخل للجزائر يقول لك انا نولي نفابريكي لي طيارات في الجزائر يجي بوينغ تقول له لالجيري 51 49 نابليكي لك سي ان سيكتور استراتيجيك سي بوسيبل يقول له بصح هو يخاف من 51 لو كونترول تاع لا سوسيتي يقول له ما ندخلش معاك كونترول ديرها في لابورس الشعب يشري الشعب لي زونتربريز انا باغ اكزومبل نقدر نشري 1% انت تشري 100 اكسيون الاخر يشري باسكو عندك ثقه وتكري لا ديناميك et après le rôle de la COSOB le gendarme de la bourse ça sera la régulation le contrôle la protection des minorités etc. شوف احنا في الجزائر لي تكنيك نعرفوهم mais le modèle économique, on n'arrive pas à le faire sortir du modèle bureaucratique, administratif, politique et bureaucratique. Je vais un peu titiller, tu sais, est-ce que c'est pas un problème que l'élite politique, c'est une élite de l'ENA, donc c'est des administrateurs? Oui, bien sûr, l'ENA a fait sortir beaucoup de cadres et qui sont un peu disséminés partout, mais peut-être c'est une culture, oui, parce que mais le problème c'est que beaucoup de cadres, des ministres, des énarques ou des cadres supérieurs, quand vous discutez avec eux en tête à tête, individuellement, ils sont très ouverts. Ils sont très ouverts. Dès qu'ils دخلوا في الكوكون تاع l'administration, ils deviennent administrateurs. Quand vous discutez يقول لك oui, c'est ce qu'il faut faire. احنا واش نقولوا انه اليوم يعني الاداره ولا السلطه لازم نديروا الثقه في الجزائريين لي شيف دونتربريز لي ستارت اب لي جون شيف لي جون جورناليست qui prennent des initiatives باسكو عندنا الكفاءات عندنا الاطارات عندنا لا كاباسيتي. انا نقول لك c'est vrai qu'on vit une crise financière, une crise وين ما كانش دراهم وين انا نقولوا 2021 ما خلاص الديفيز وين كاين امور تخوف لكن انا عندي ثقه لو كان تهدى الامور بعد شهر ونعاودوا ننطلقوا انطلاقه صحيحه كثير من الامور راح تتغير لانه نحن خلقوا الديناميكيه والجزائريين قادرين مانيش ندير في الشعبويه الجزائر حنا نو سوم لي بلو بو لي ميور دو موند نو عندنا دي جون كي سون كابابل دو بورتي سواء في الاداره ولا في لي شيف دونتربريز ولا في حتى في بعض الاحزاب السياسيه عندنا اللي قادرين تكون عندهم نظره استشرافيه نظره عصريه باسكو احنا لي زالجيريان فواياج نشوفوا في دبي نشوفوا في المروك نشوفوا في غير ما نقدروش نديروها هنا ما نقدروش باسكو المنظومه لازم تتغير. اسكي بلوك مسيو خليفاتي Non, c'est le système qui bloque aujourd'hui. Oui, c'est le système. Donc c'est une volonté politique. Oui, mais sur beaucoup de points, c'est une volonté politique. لأنه كان أنا في رأيي كان خوف من التغيير، خوف، لأنه خوف من la perte du contrôle. قال انا مي نو مي دي فوا عنده خوف غير مبرر لانه احنا الجزائريين انا جزائري وانت جزائري وهذاك اللي راهو في الاداره الجزائريه نحبوا كاع الجزائر دو لا ميم فاصون نحبوها ونحبوا لها الخير ونحبوا نبنيو. انا نقول لك انا نقول لهم انا اليوم كي نحب ندير مشروع نديرو لانه سي اون ساتيسفاكسيون بيرسونيل جو فو ديفلوبي اوسي mais je veux le faire aussi en respectant la loi, en respectant les règles de jeu, en déclarant tous mes ouvriers, en déclarant tout mon chiffre d'affaires, en payant mes impôts, parce que je sais que j'ai une responsabilité de payer les impôts, d'alimenter les caisses de l'État, de protéger mes employés, de donner un produit de qualité à mes clients, parce que c'est la loi et c'est ma conception des choses. Et je sais qu'il y a des dizaines ou des milliers de chefs d'entreprise qui les travaillent dans
دون ان اوتر موديل، مي هذوك نجيبوهم كي نديروا لي ستركتور يجيو باسكو الجزائر. شوف نحكي لك واحد الحكايه، باسكو واحد شركه فرنسيه كانت دير القروض المصغره في الجزائر على لي فواتور. كنت نتكلم مع المدير تاعها، واش قال لي؟ قلت له شحال عندكم لو طو يعني اللي ما يرمبورسيوش؟ واش قال لي؟ قال لي في فرنسا 18% اللي ما يرمبورسيوش وعندهم مشاكل معاهم. قال لي في الجزائر سي 3%، لو ميور طو او موند 97% يقول المواطن الجزائري تقدر دير فيه ثقه. بيان سور كي يصيب المناخ وتوري له واش لازم حقوقه وواجباته اللي ريغلو. علاش الالجيريان كي يكون فوضوي يقطع البحر ولا يروح بلاد واحده اخرى يصيب النظام يتبعوا؟ سي كوم سا الجزائر سي ان نتر اوبجيكتيف، سي ان نتر اوبجيكتيف. شغل هنا المناخ العام ياثر عليه، لو كان تعاود تعطي له مناخ يعرف حقوقه ويعرف واجباته، انا عندي ثقه تامه انه الجزائري يدخل ويبدع ويكون عنده يعني اون فالور اجوتي بور لو بيي اكستراوردينير. بوركوا با انا ما نديرش الشعبويه باسكو نشوفوهم كاين دي شباب يعملوا معنا نثيقوا فيهم يخرجونا يعني انجازات. نعم انجازات. كاين تعطيلو تقولوا ديفلوبي لي هذيك لابليكاسيون دو اون سيمين ابري يخرج لك حاجه يقول لك فوالا، ويروح يحب يكسر راسو باسكو يصيب المناخ. دونك لازم ثقه في الشباب. نعم الثقة، ولازم شوف الشباب. أنا قلت لك الشباب الجزائري إني با سوبر انتيليجون ولا إني با مو انتيليجون كو سكي. كي دير فيه الثقة يبدع، يخلق الثروة. لي زونتربريز أنا نظن لو كان نرجعوا الثقة ونرجعوا لهم خاصة الشفافية ويعرف الحقوق تاعو، وتولي كاينة العدالة. كي يكون عندي أنا إدارة ما مشاتش وعرقلت لي المشروع، نقدر نتظلم أولا للرئيس تاع ولا لو بلو سوبيريور ويعاود يرجع، ولا ما رجعليش نروح للعدالة. الناس تمشي، لانه مثلا انا نقول لك اليوم انت تقول لي كاين لا بيناليزاسيون دو لاكت دو جيستيون، كاين لا بيناليزاسيون دو ليرور ميديكال. انا قلت لهم يعني باش يسمحوا لي كاين المترشحين، قلت له دير لا بيناليزاسيون دو لاكت لاكت ادمينستراتيف اللي كسر الشركه. انت عندك باش تسيني لي ورقه وما تسينيهاش باسكو انت دير لي في البيروقراطيه. نقدر نحاسبك ديفون العداله، نقول لك باسكو لانه راك حطيت في خطر 100 منصب شغل ولا 200 منصب شغل، ماشي حقك. الدوله عطاتك هذا لو بوفوار باش تستعملوه في اطار يعني تطوير الاقتصاد، في تطوير تسهيل الامور. بصح انت الا بديت تستعمله في يعني الضغط على الشركات، نقدر نحاسبك امام العداله. سي خليفاتي، كومون جير ان شيف دونتربريز دي شونجمون؟ يعني تلقى باللي كاين تجي حكومه تحط على ورقه طريق برامج مثلا مصانع تاع سيارات وكامل، ومن بعد في ظرف عام عامين قال لا غلطنا، هاد المصانع لازم يتغلقوا، لازم كيفاه aujourd'hui vous gérez donc ce genre de c'est difficile. انا قلت لك، انا عطيت لك مثال تاع l'augmentation de capital en 3 ans خلخلونا كامل. هذا يخليك انه ما تكونش عندك لا فيزيبيليتي وما يكونش عندك حتى تقدر تخسر اموال كبيره. انت تستثمر حتى ولو انا كان قانون استثمرت فيه مليح ماشي مليح، حتى لو عولت تغير دير اعطيني الوقت جو مادابت. لكن لي شونجمون بروتو ما يخدموا حتى واحد، حتى ولو فيهم غالطين. المونتاج مثلا فيهم غلطات، لكن نظن انه يعني السياسي لازم يشوف انه لي كونسيكونس دو سي ديسيزيون لي كونسيكونس غراف سور. اليوم مثلا تركيب الهواتف انا مانيش ندافع عليهم، لكن نقرا اليوم انه هناك 30,000 منصب شغل في مهدده. ممكن كان تكون هناك طريقه واحده اخرى تدريجيه، ما يكونش هكذاك بروتال يعني. ولا مثلا دوك تركيب السيارات هم جايين يعني باش، لانه حتى تغيير القوانين بصوره فجائيه ما يخدم حتى واحد. يعني يقدروا يلقاو طريقه وين مو منهجه، وين نقدر نطبع المستثمر اللي كان غلط نطبعوه. هي مثلا كثير كان هناك جمعيات تمثلهم، كان هناك يكون حوار
انا نتفاهم انه الحكومه مقلقه على يعني لي ريزيرف دو شونج، احتياطي الصرف اللي راهو يتاكل، ويعني وكاين بعض الامور تقول لك ما تجيبش الفايده. انا متفاهم الامر، لكن كاين امور كما يقولوا كي تكون هناك الحوار نقدر نوجد حتى ولو حلول، حتى ولو المستثمرات يتفاهموا، قال مصلحه البلد انه احنا ثاني نضحيو. بصح سي خليفاتي، هذه المشاكل تاع الدراهم تاع الوسمو اللي مخبيين ولا ميتاكلوا، سي با لا فوتو بوبل ماشي الشعب، هما قرارات تاع حكومه اللي جازوا. صح، هما سي قرارات تاع رئيس الحكومه والوزراء اللي جازوا اللي لحقونا لهذا الشيء. حب يقول اليوم المشكله من الحكومه الحاليه لازم تتفهم الامور. يعني هي كلها قرارات سياسيه اللي جعلت لهذا نقول انه في بعض الاحيان حتى يعني السياسي لازم يدير تراجع لافكاره، يقول انه لماذا اخذته، لماذا، واذا اخذ هذا القرار مثلا نرجع لك قطاع التامينات. اليوم خذوا قرار انه تكون هناك يعني ضريبه على التلوث. ضريبه التلوث احنا ما ندخلوش فيها، مي قال لك خذا ديسيزيون، قال لك لازم سي لي زاسيورور كي فون لا بونكسيوني ولا يتحصلوا عليها التحصيل. لكن ما شاوروناش، احنا عندنا مشاكل، احنا قطاع التأمينات رافضها لأنه راح تكون هناك يعني سلبياتها أكثر من إيجابياتها في قطاع التأمينات. حتى ولو ما عندناش حتى اليوم، رانا في أواخر يعني نصف نوفمبر، إلى ما تلغاتش هذه الضريبة ولا ما تلغاش طريقة تحصيلها، راح تكون هناك مشاكل كبيرة، لأنه شركة التأمين عندها يعني دي سيستم دانفورماسيون لور بور لي زادابتي. حتى ما قالولناش. أنا كقطاع خاص، انا قلت لهم يعني القطاع الخاص، انا نائب رئيس مكلف بالقطاع الخاص، ان القطاع الخاص قال لك احنا ما نخدموش باطل، انا ما نديرش التحصيل لانه فيها مسؤوليه، فيها كثير من المسؤوليه. قال لك انا ما نخدمهاش، هما ما قال لك 70% بيدجي ليطا، 30% كوليكتيفيتي. قالوا والبريفي اللي يخدم كيفاه؟ راهي قريب 12000 مليار. انا كي نتحمل مسؤوليتها من بعدك تتحاسبني عليها، انا باش نتحاسبني عليها لازم نكون خالص عليها، سينو انا كيفاش راح يعني كاين هذو بعض القرارات اللي تتخذ في بعض المكاتب ومن بعد تكون عندها حتى يعني احنا اليوم 55% من قطاع التأمينات هو سيارات، في ال 55 70% اقل من 5000 دينار. اليوم لا ار سي لا ريسبونسابيلتي سيفيل سي 1500 دينار، تزيد لي هذه سي 1500 دينار بلس لا تي في هي 500000. دونك لو كونسوماتور الجيريان لاسيور الجيري واش راح يدير؟ يضحي بالضمانات، يقول لك انا جو باي 5000 دينار، ما تزيدليش فوق 5000 دينار في العام. دونك ينحي لي غارونتي، دونك تولي عنده غير لا ار سي. لا ار سي احنا كنا نحوسوا نطلعوها باسكو احنا بور لا ار سي لا المسؤوليه المدنيه اون انكاس 1 دينار اون باي 4 دينار اون تيرم دو سينيستراليتي. كنا حابين ننحيوها، صافي راح تكولي لي سوسيتي داسيورونس بهذه لا ديسيزيون، تي فالي كولي. رحنا احنا علاش رحنا انا والمدير العام تاع لا اس ا، رحنا اللجنه الماليه، حاولنا يعني نحسوهم ونقولوا لهم يعني هاي المشاكل اللي قادرين، لانه اليوم تاع شركه التامين راح تتحول كثير من العمال على البطاله، لانه سنه 2020 و2021 راح تكون صعبه على قطاع التامينات، بغض النظر عن المشاكل الاخرى يعني لو دامبينغ وما يسمى الاغراق والامور الاخرى. راح نزيدوا نغرقوا، جينا نحلوا مشكل ولا جينا نديروا مشكل، زدنا خلقنا مشكل واحد اخر. لهذا نقول لك الحوار وطلب راي اصحاب الشان لازم يكون. الحوار شيق على بالي في ليزاسيرونس، سيرتو الناس كيسمعوا لاسيرونس تاع الطوموبيلات المينيموم اكسيتيرا. دونك نكملوا بسؤال اخر سي خليفاتي، اسكو مستقبل الاقتصاد في الجزائر كيفاش يشوفوا سي خليفاتي لا شوف، انا باش نقول لك انا في رايي الجزائر ما عندها مستقبل اقتصادي، لكن لازم ناخذ قرارات، لازم نرجعوا لو بلو تو بوسيبل، لانه في الاقتصاد القرارات اللي ناخذها اليوم يعني لازم اصلاحات عميقه. القرار اللي ناخذه اليوم النتائج بعد 3 4 5 سنوات، لانه اقتصاد هذا اللي قلت لك انه متشعب. لهذا نقول انه في اقصر مده ان شاء الله
الجزائر ترجع لبناء اقتصاد، لأنه لازم نعيد البناء، لازم نعيد الإصلاح، لازم نعيد النظر في دور القطاع الخاص والقطاع العام، ما هو النمط، ما هو الموديل. لكن هذا ما ينداش بالبيروقراطيين والسياسيين وحدهم، لازم يسمعونا احنا رجال الميدان، وحنا نعطوا لهم. احنا كذلك نحب الجزائر، وحنا كذلك نريد الخير للجزائر، ما كاش اللي زايد علينا. وكذلك يعني الأغلبية الساحقة من رجال الأعمال الجزائريين يحبوا يدفعوا ضرائب ويحبوا يدفعوا ضمان، لكن ما تخلق لهمش البيروقراطية وتخلق لهم المشاكل، ومن بعد تقول له هو يولي يشوف فيك يعني كعدو. لازم نرجعوا نتفاهموا ما هو الحقوق وما هو الواجبات تاع كل واحد، باش نكونوا ماشيين في نفس الطريق. عندنا حقوق وعندنا واجبات، عندنا واجبات للدولة، عندنا واجبات للعمال تاعنا، عندنا واجبات لعائلاتنا، عندنا واجبات لوطننا. لهذا نقول لك أنه مثلا انا اليوم قطاع التامينات يعيش مشاكل كبيره، لانه ما تقدرش انت تكون كونكورون مع الدوله، انت منافس للدوله. الدوله لازم تخرج من القطاعات هذه التجاريه وتروح تكلف يعني بلو كونترول، بالمراقبه وبلا ريغولاسيون يعني. وهنا تكون عندها دور اكثر يعني رزانه. لكن انت اليوم انت تحب دير انت الدوله يعني واش تجيب الدولة تكري دي نوي دوتيل، ولا عندها تسير اوتيل، ولا تسير شركة ولا حتى يعني بعض المقاهي، ولا يعني ليس دور الدولة. الدولة عندها يعني سيتا رول ريغاليان، يعني الرول ديتا. وكل ما هو يعني اقتصادي من اختصاص الاقتصاديين والقطاع الخاص الوطني والخارجي. نقول لك أن الاقتصاد الجزائري أنا في رأيي ليس ما غرقش وما زال ما كراشاش الاخر، لكن لازم بسرعه نعاودوا نوضوا لي موتور، نعاودوا نشعلوا المحركات باش نكملوا المسيره بنظره جديده، نموذج جديد، وباستشراف جديد، يعني وكل واحد يلعب الدور تاعو. وانا نقول لك انا لست مع تغول رجال المال والاعمال، لست مع تغول رجال الاعمال، انا مع حريه الاقتصاد، حريه المبادره، احترام القوانين الجمهورية، المشاركة في الجهد الوطني كرجال أعمال، يعني في الجهد الوطني من دفع ضرائب، من خلق الثروة، خلق مناصب الشغل، من يعني الحماية الاجتماعية للعمال. لكن من جهة أخرى نقول أن الدولة لازم تخلق الفضاءات وتخلق باش كي يكون عندي حق نديه أو من عند الإدارة، ولا نديه بالعدالة. ما تبقاش تغول عليا الإدارة. أنا جزائري كما الإداري. سي خليفاتي، تشوف بأنه اليوم الجزائري راح يبدل لا فيزيون تاعو بارابور او زون دافير شيف دونتربريز اللي الناس كانت تشوف باللي فلان وفلان ناس تاع نهبوا سرقوا، وناس تاع شكاره، وماشي تاع لو موند دي زافير سي لو موند تاع شكاره. اسكو يجي نهار الجزائري واللي يدير ثقه في لون دافير اي في لو شيف دونتربريز؟ بيان سور يقدر يجي يوصل. لكن انا واش قلت لك كي تكون المنظومه تعاود تتسقم، وتكون هناك الشفافيه، وتكون هناك الامور واضحه. حقك هذا الكاس حقك تديه، حقك. وحتى يعني السياسي يدافع، قال هذا الشيف دونتربريز حقه يديه، وها واش دفع الضرائب تاعو، دا انتينا انفستيسمون انفيستا فيه، خلق 1000 منصب، 500 منصب، خلق الثروه، دفع الضرائب تاعو. تما تولي الامور. لانه الجزائري لانه الجزائر الثروه البتروليه ما راحش تدوم، شحال راح تزيد تدوم؟ كاع الخبراء يقول لك راح نوصلوا واحد الوقت نولوا ما نستوردوا، لانه لازم احنا نولوا نخلقوا الثروه، ماشي بالمؤسسات، يعني بالموديل الاشتراكي اللي راح نقول الذي اثبت فشله في العالم باجمع. كل الموديلات اللي معروفه. احنا ما نقولوش انا شخصيا مانيش مع الليبراليه المتوحشه وين نخليو 70% من المجتمع يعني سو لو كارو. نو، انا قلت لك انا حتى في الامتيازات انا من الناس نقول لك انه لو شيف دونتربريز دي فوا il n'a pas besoin الامتيازات الجبائيه باش يخدم. il faut juste le laisser travailler ويعرف باللي
ما يتحقرش وكي عنده حق يديه وما ديروش عراقيل. ما ديروش عراقيل. كي تكون عراقيل سواء يروح يتظلم عند لو سوبيريور ويدي حقه باسكو القانون واضح، سواء باسكو ولا يروح للعداله يدي حقه في اقرب الاجال باش الناس تولي. وهذاك اللي يكون في الاداره يكون عنده يعني حدود صلاحيته وما يقدرش يتغول على رجل الاعمال. النظره للشعب الجزائري، الشعب الجزائري يعني كاين كثير اللي يشوفوا رجل الاعمال انه ومن على حقه، لانه وقعت امور يعني فظيعه في السنوات الاخيره وعلى حق. يعني انا ما نقول لهمش ما عندكمش الحق، لكن كاين الكاس النصف فارغ والنصف المملوء، لانه الجزائريين كاين كثير اللي خلقوا ثروه، خلقوا الاف مناصب شغل، خلقوا يعني محترمين القانون وخدموا ورجعوا داو قروض ورجعوهم وداو اراضي واستثمروا فيهم. كاينين مجموعه اللي دارت ما دارت، لكن نظن ان اليوم الجزائر لازم العداله تخدم خدمتها، لكن الباقي لازم يرجع للعمل وفي إطار القانون والشفافية، ويطبق القانون على الناس، ويعني العدالة تخدم خدمتها والمستثمر يخدم خدمته، ونحيو العراقيل ونخليو الناس تخدم، لأن الجزائر محتاجة أنه تخلق الثروات، تخلق يعني مناصب الشغل، لأنه اليوم ما نقدروش نكملوا في المسيرة هذه لأنه راح تؤدي إلى أزمة اجتماعية اللي تقدر تدينا الانفجار، وهذا ما راهو في صالح حتى واحد. الجزائر عندها ثروات، عندها كفاءات في القطاع العام، في القطاع الخاص، في الإدارة، حتى في الأحزاب السياسية. لازم نشغلوها. لازم كاع نكون عندنا هدف واحد، يعني تطوير بلدنا. يعني لانه قلت لك احنا نمشيو منا ومنا نغيروا، علاه ما نديروش بلادنا؟ نقدروا نطوروا السياحه، نطوروا الفلاحه، نطوروا يعني المعلوماتيه، نطوروا كلش بكفاءات جزائريه. اليوم كاين الفيسبوك وكاين يعني لي ريزو سوسيو، نشوفوا هذا جزائري راح لنا نازا، هذا طلع للقمر، هذا خرق 500 براءه اختراع، هذا خلق لوجيسيال، هذا علاه كاينين جزائر وكاين حتى منا، كاين حتى اللي راهم هنا. لهذا نقول انه الاقتصاد الجزائري ليس با بيردو، يعني ما راحش في انهيار. مازال عندنا القدرات، ان شاء الله برك نعاودوا ننطلقوا sur un nouveau modèle économique, une nouvelle Algérie, parce qu'on en a besoin et on est capable de le faire. C'est la seule solution parce que عندنا بلاد وحده كما فوالا، عندنا بلاد وحده. كي يجي نازم الى دير سا يحب يقول باللي اليد في اليد نبنيو الجزائر الغد ونبنيوها بكل ابنائها وبناتها. دونك الجزائر سي بور تو لي الجيريان. يعطيك الصحه سي خليفاتي، ميرسي نازم، ونتلاقاو ان شاء الله في العدد القادم وبقوا على خير.